الفيلر بتاع مايت سينما اللي نازل ترند، اللي هو بديل الفيلر المفروض. وطبعا بما انه ترند فاحنا لازم نجربه. انا لسه شايله التنت حالا بالميك اب ريموفر بتاع جارنيه، وهنحطه مع بعض كده ونشوف ايه الايفكت بتاعه. دي كوت واحده، بيحرق شويه كده. هستنى الايفكت بتاعه واشوف هيفضل في حرقان بسيط كده لحد امتى وارجع لكم تاني. بصوا الايفكت بتاعه عامل ازاي. انا مش محدده شفايفي، مش حاطه اي حاجه. هو كمان اداها لون وردي شويه، يعني هو فيلر وده شويه تنتد كده. اللي هيستحمله يجيبه، لكن هو بيحرق شويه يا جماعه. ده الايفكت بتاعه النهائي.